يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. يا ربي لك الحمد أنت رب السماوات والأرض. يا ربي لك الحمد أنت نور السماوات والأرض. يا ربي لك الحمد أنت قيم السماوات والأرض. يا ربي لك الحمد أنت نصيرنا وأنت هديتنا. ولك الحمد أنت هديتنا الإسلام. ولك الحمد أنت هديتنا الجهاد. يا رب العالمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين أنت رب المجاهدين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر واحفظ إخواننا أجمعين. اللهم أيد الفدائيين. اللهم أيد الفدائيين. اللهم انصر الفدائيين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا مبينا. اللهم يسر لهم سبل الجهاد. اللهم سهل لهم طرق الجهاد. ربنا تقبل دعانا في حق إخواننا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا خطايانا. اللهم اغفر لنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم اغفر لنا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دكاها وجلها أولها وآخرها وعلانيتها وسرها. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف أمهاتنا وآبائنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجاتنا وأولادنا. يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا غفور يا الله يا أرحم الراحمين. اللهم أنجي إخواننا المسجونين. اللهم أنجي إخواننا وأخواتنا. اللهم أنجي إخواننا من سجن الهندوس ومن سجن الكافرين. اللهم تقبل دعانا وتقبل منا صلاتنا وركوعنا وسجودنا. اللهم تقبل منا شهدانا. ربنا تقبل شهادة إخواننا الذين قتلوا في سبيلك يا رب الشهداء.
اللهم ارزقنا حياة السعداء وموت الشهداء وارزقنا شهادة متقبلة في سبيلك في ساعة القتال وفي غزوة الهند يا رب العالمين.